الرحمن على العرش استوى جل جلاله. له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثري وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى الله الله لا إله إلا هو الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى الله الله لا إله إلا هو لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى له ما في السماوات وما في الأرض له ما في السماوات وما في الأرض له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثري وإن تجهر بالقول فإنه يعلم. عليك مدرسة المنشاوي. فإنه يعلم السر وأخفى الله لا إله إلا هو لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى
وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى. عليك يا بيت العلم. نعم. وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى الله لا إله إلا هو. الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى. وهل أتاك حديث موسى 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 رئي نارا فقال لأهلهم كثوا إني آنست نارا. الله يفتح عليك يا أستاذ. لعلي آتيكم منها بقبس أو أجد على النار هدى. وهل أتاك حديث موسى وهل أتاك حديث موسى وهل